ال live يعني اللطيف ومش كتير لطيف. ملخص ال live هو الحملات اللي عم بتصير الإعلامية تبع الحماد بلبن، ما بعرف شو اسمه، طالع يقيم الشامي ليقلنا إذا هو حالي أو ظاهرة أو ستستمر. أو برني جمالك أنت. ماشي، هي أول شغلة. السؤال الثاني اللي هو كمان مقابلة إعلامية، مين طلع الشامي؟ فبيطلع حماد بلبن واحد ولا حماد بلبن ثاني، فبيطلعوا شيء 8، يعني طلعوني 9، يعني هيك أحيانا بتتراوح الأعداد بين فترة وأخرى. أو فجأة بيطلع كاتب منقرض من عصر الواه الواه بده يقول على الإعلام ليه كلامي مش مفهوم. لكن إن شاء الله بتقبرني قرقوطة إذنك، تقبرني أنت، تقبرني يا خالته تعلم عربي. إنسان طبيعي لا يفقه اللهجة السورية مثلا يقول ما عم بفهم، بتفهم. اللهجة السورية لها خصوصيتها، واللهجة الشامية تبع بلاد الشام لها خصوصيتها. لكن كونك كاتب فرضا، يعني خجال أو استحي، ما فيك. وبنيجي للموضوع هذا طبعا يلي هي هذا كرتون الرابح يلي ما عم يعرف غير شو بدنا نعمل مع الشامي. فرمنا، انا بقول لك بنقول انه هو بيغني لعمر معين، wow فرمنا. طبعا في بعض الصحافه والاعلام بليرتين ونص متبنين هذا الراي. ضوي امبارح ستارز اون بورد او كوكاكولا ارينا او مراسي او قرطاج، ضوي على طول امريكا وكندا، ولا بتستنوا لقطات معينة لتسوقوا لي اياها، لتحجموني بي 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 بتصنيف معين؟ ما في طريقة تانية تحاربوا الشامي؟ جربوا تحاربوا فنيا مثلا، تقبرني. فنيا متراجع الشامي من المليار و100 مليون للمليار.